السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. ودائما قبل ما نبدا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وهنا جبت لكم طاجين مراكشي برعاية زهور. عجبني الطاجين اللي دارت زهور وقلت علاش لا لي ما نوليش نعاودو حتى انا. هنا عندي الخضيره فيها خيزو، بطاطا ومطيشه والدنجال. غادي نستف هاد الخضيره اللي كنت نقيتها من قبل، نستفها في الطاجين وندير لها التوابل ديالها. كنت غادا وانا نشوف الدنجال وانا نتفكر الطاجين ديال الزهور، قلت علاش لا لي ما نديش وندير نجرب الطاجين اللي دارت الزهور، ولكن كيطلع واعر الطاجين، واخا ما فيش اللحم، ما فيش سميتو زعما الدجاج ولا شي حاجة، ولكن كيطلع واعر الطاجين. هنا عندي القزبر والمعدنوس وثلاثة الفصوص ديال الثوم. احتاجيت في التوابل معلقه صغيرة د السكينجبير، ومعلقة صغيرة د البزار، ومعلقة صغيرة ديال زعفران د العرق. هنا ما استعملتش التحميره، درت الفلفله الحمراء طحنتها في الهاشوار وخلطتها مع دوك التوابل، وغنزيد عليها الحامض مصير. وطبعا ما تفوتنيش الفرصة باش نشكر مجموعتي، مجموعة الصدق والتعاون برئاسة العملاق اتوميكس relaxation vlog. اللي بغات تنضم لينا مرحبا والف مرحبا. دائما الرقم كنكون متثبتاه في اول تعليق في الفيديو، او لازم تمشي للقناة ديال الرئيس اتوميكس relaxation vlog وتخلي تعليق، واكيد الرئيس غادي يثبت التعليق ديالها والمشرفات غادي يقوموا بالواجب. وايضا شكرا للمشرفات الرائعات على الخدمة اللي كيقوموا بها معنا. واللي بغات تنضم لينا مرحبا والف مرحبا في العائلة الاتوميكسيه. اختي زهور غير قبلي على الطاجين، ما عرفتش واش درتو هو هذاك او لا، واش طبقت داكشي ولا لا. نسيت هنا ما درتش الزيت، من حطيته كيطيب عاد تفكرت الزيت وليت درتو. ايوا يا لاله الطاجين صافي طاب وجا يا سلام، جا لذيذ. نتمنى البنات تجربوه، اكيد غادي يعجبكم. هنا غادي ندير الحلوى التمر بدون فرن وسهلة واقتصادية. عندي هنايا نصف كيلو كاوكاو concassé، ونصف كيلو تمر معجون، ونصف كاس من الزنجلان. غادي نخلط المكونات كاملة ونجمعهم بنصف كاس ديال ماء الزهر. هنا التمر والكاوكاو صافي جمعتهم، غادي نشكلهم على شكل كويرات. هنا كنت عييت وخليتهم حتى الغدا، عاد وليت كملت ليهم الشوكولاط. درتهم في الشوكولاط وغادي نديرهم في كويغطات، والتزيين على حسب. هو هذا الشكل النهائي ديال الحلوى. نتمنى تعجبكم، وإلا عجبكم la vidéo ما تنساوش دعموني ب les likes وتعاليقكم الزوينة، واللي اول مرة كيشوف القناة يدخل ويشترك ويفعل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. وحتى لهنا كنقول لكم مع السلامة.